كان فرن خبز صار فرن من عيش. مرحبا طريق، كيفك؟ منيح؟ طمني عنك، ان شاء الله بخير. ينعاد عليكم. يكون في افران شفيق وعسلي بلية الساحة. هاي المنقوشة زعتر هنعملها هلا. هذه منقوشة مخلوطة ومنقوشة محمرة. هذا الفرن له من سنة 58 ايام مرحوم الوالد، وكان فرن خبز اول شيء، رجعنا عملناه فرن مناقيش مع الجنات سنة 65. Good morning Anthony، اهلا وسهلا فيك بأبلياس. We're happy that you're here. كثير مبسوطين انك موجود وعم نصور اقدم اشياء بأبلياس موجوده، بنعرف العالم عن أبلياس وجمال الضيعه وجمال المنطقه. ف we're on. احمد خبرنا عنك. الحمد لله. جود. لي حوالي سنه وشهر هون من كندا. حبيت اجي اشوف لبنان واجيب اولادي على لبنان، لانه لبنان اجمل بلد بالعالم. انا كثير متابعك، ولانه انت حمسنا على المجيء للبنان. اللي سنه وشهر هون وعم نشتغل بلبنان. عندنا حوالي 6 وقفات اليوم. حنشوف اقدم فرن بأبلياس بالمنطقه. حنشوف فرن ثاني لواحد من اكثر الشخصيات كاريزماتيك بأبلياس. حنشوف اكبر سوق خضره بالمنطقه بالشرق الاوسط. حنشوف دومين دي شوشان، لانه شيء رائع جدا جدا جدا. انتوني you're gonna love it. بنبلش منقوشة الزعتر، طرية طرية طرية، كبيرة وحرزانة. حبيتها كتير، طرية ماكسيموم، حرزانة، كريمة، زعتراتها منيح، ما بتعلق، فيري فلوفي، زيتاتها شربينتهم عجينة مظبوط. جريت ستارت. وبعدين عندهم شو هاي؟ شي كيلو 3 انواع جبنة، خلطة، واو، that is something, super something. كل هول هاي قصة كبيرة. فرن ابو علاء حبيب قلبي، على راسي وعيني، مناقيش على انواع. اهلا وسهلا فيكم حبيب قلبي. ايه الي 50 سنه بالمصلحه، بهذا المحل بالذات الي 17 سنه. يلا. وهذا الزعتر، الفرن موصوف بالزعتر، بيقولوا بالاول فرن زعتر، بعدين بتيجي التشكيله، بس بالاول الاساس بيقولوا هذا الفرن فرن زعتر. من قال انه البكي بيفرج الاحزان، وقضيت عمري بكاء وما نلت مقصودي، لكن وجدت البكي نيران عنيران، ودمعات مثل الجمر تنزل على خدودي. ناطر بليل الهدايا تيرجعوا صحابي، بيني وبين مدايا وما بتضحكي عتابي. سهران ما في حدايا، ورح تنعسي بوابي، يا صوت ودي الصدى
جبال من سيا محلى الوما بالوما وما أحلى العيزو بيا. عبدال قال من هون الارض الداير من هون الارض هي الداير بيني وبينك كلايام وش وصلوا للغير يابا وان كان ما بوراء لكتب عجنحي الطير وان كان ما بو حبر بدموع عينايا. على فيكون وميت مرحبا. وحدة إلي ووحدة إلك، المنقوشة بلفوها مثل الساندويشة مثل العروس تبع المدرسة. You have to try it. Super soft. Super smooth. Super simple. خفيفة نظيفة لذيذة مش مفلسفة. Comforting. مش معقول. أنا حفظت وين؟ واكيد ليش خلينا نفوت قول له ميرسي وقول له برافو. نحن بسوق الخضرة المركزي تبع بلياس، وهلا انا بشتغل ناطور هون بالسوق، مسؤول عن السوق وعن الخير، وهلا رح اخذك عند الشيخ وجيه العموري، هو بيخبرك اكثر عن الموضوع. هيدا سوق الخضرة انعمل سنة 97. مجموعة من التجار بالاتفاق مع البلدية عمروا هيدا السوق بمجهود ونشاط، وسوق من أحلى أسواق لبنان، من أرتب أسواق لبنان. سوق مؤلف من 121 كراج أو باب، حوالي 60 مؤسسة فيه. هيدا السوق كل إنتاج البقاع تقريبا بيجي على هيدا السوق، والسوق بالصيف كل أسواق لبنان تيجي بتحمل من هيدا السوق، وحتى على السفر وللتصدير هيدا سوقنا بيعطي هاي البضاعة. إنتاج البقاع كله بهيدا السوق منظم، في لجنة أو نقابة بالسوق. في سوق تاني بالفرزول كمان سوق بيوازي سوق البقاع، بس سوقنا أكبر، بيستوعب أكتر كمية بضاعة. تعوا بس شبعوا نظركم بالالوان، من محل لمحل لمحل، كل انواع الخضره كثير مرتبين كثير نضاف، او كان بالصناديق البلاستيك او بالكرتون او بالكيس. فيكم تلاقوا كل اللي بدكم اياه بسعر كثير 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 منيح. مثل ما شايفين الترتيب، النظافه، رواق، صريخ ما فيه. I was not expecting. Very nice. واكبر واحد بالشرق وماني جاي عليه قبل. اوبس.
very professional very professional impressive. وبعدنا عم بمشي وما عم بيطلع بالي وقف من محل لمحل لمحل، لكن ما في قشة وسخ على الارض. اسعارنا نحن هون كثير منيحه، اسعار جمله، وبضاعتنا كثير نظيفه، بضاعه مي نظيفه، اغلبيتها كلها مي نظيفه اركويزي. هذه بضاعة أبلياس. معبد للشمس كثير قديم. طبعا احنا عندنا حنطلع لفوق بعد شوي نحكي عنه، بس اذا بتصوروا من هون بيكون كثير حلو الصوره. كم واحد منكم كان يعرف انه في معبد للشمس بأبلياس؟ بنقطع هالطريق دايما، بنقطع هالطريق، كلنا قاطعين من هذا الطريق وكلنا بنروح all the way على المنطقه كثير حلوه اسمها عميق. شي مره طلعنا على اليمين بهيدا الجبل معبد بيقولوا صار له اكثر من 6000 سنه. واو، رح نطلع نشوفه سوا بعد شوي. وعندنا نكست من بعد سوق الخضراء حياخذك لعند عمي اللي هو اقدم مختار بالضيعه. محي الدين توفيق حطوم، صار لي مختار من سنة 1985. اي، وتقريبا في بالضيعة شي 70,000 بشري. تاريخها قديمة كتير، تاريخها في صورة حيدر بيقولوا له، هاي ايام الرومان والفيزيقيين يمكن. كنت اجمل من هيك وازرق من هيك. كنت بس تنقح الشمس الصبح تضرب في عنا، كان مطرح المدارس كانت كلها ساحات مزينه بيقولوا له، ما في لا عمار ولا مدارس ولا شيء. كان هونيك هي معبد الشمس بيقولوا له. بحدها من هون الطل الاخضر، نجنوم، الطل الاخضر وعميق. الطل الاخضر تابع لأبلياس، بس عميق تابع للغربي. ومن الشرق المرج، بلدة المرج. ومن الجنوب من الشمال شتورة، مكسي شتورة. ومنها الجبل الغرب، الجبل وبعدين عندارة. lots of history, lots to cover. طبعا أبلياس غنية بالتاريخ مثل ما عم بتشوف، والحضارات كلها تقريبا مرقت بأبلياس. طبعا لتواجدها على ضفاف النهر، على ميلتين من النهر. فهيدي الميلة كانت مراجات وهيدي الميلة كانت أبلياس، وإنما حاليا كلها صارت أبلياس. وصلنا على منطقة راس العين اللي هي كتير مشهورة هون، محل ما المي بتبلش، وعم نشوف حوالينا اساطر حديد على اليمين، اساطر حديد على الشمال. unfortunately مكسرين. وهلا عم نحكي كنا بالموضوع انه كان في محطة مي، محطة كهرباء، بس وقفت من كتير زمان، فالاساطر صدوا وبلشوا يتكسروا. نايس ووك، فينا اقول لكم انه تمشي حلوة كتير. فينا بعد نروح اكثر من ثلث ساعة لقدام ونشوف النهر وين بيبلش، بس نحن ناطرينا بالضيعة وبلشت جوع.
كيف؟ هلا كيفك؟ ماشي هلا الحال؟ وسهلا الحمد لله تمام. مرحبا، مرحبا. كيفك ستنا؟ الله يسلمك. والطاولة والريحة عندكم بالبيت جنون. هيام على قدين اب الياس، إلي 10 سنين بشتغل بمونة واكل عربي واجنبي كمان، ورق عنب، كوشينا، امبانادا كولومبيانو، كروكيتس دجاج، تبولة، كبة لقطين على انواعها بجميع الحشوات، كبة بطاطا، كل شيء بدك اياه موجود عندي. هيدي تبولة بالبقدونس البلدي مع زيت الزيتون كمان، وحامض من الجبل من عندنا كمان. خبرينا عن الكيترينج. اللي انا بشتغل من البيت اللي تقريبا 8 سنين، وطورت شغلي، فتت بجمعيات، شاركت، وهلا بعدني كمان عم طور كل شيء جديد، عم بتعلمه وعم نفذه. ورق عنب بزيت، الورق ورق الضيعة مثل ما بيقولوا، كله شغل ايدي، انا بجيبه بترم الموسم، بقطفه على ايدي وبصفه وبرتبه وبكبسه وبخليه جاهز لترم الطلبية. واو، لا اكلات فيري نايس. واخر شيء مثل ما لازم، نفس البيت، طعمة البيت، الفليفرز المضبوطين، التبولة فيها الحامض المضبوط، هذا اللي بيقرص شوي، الزيتات على القد، فريش انجريدينتس، بيرفكت بيرفكت. اكلاتك روعة. بس شو صح؟ رحتي هون؟ هودي احمروا بقى، نسيناهم، خليه يبدلوا. روعة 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 روعة. صحتين صحتين، اهلا وسهلا فيكم، وان شاء الله بنصير للقدام والاحلى والاطيب. واو امبرسيف. فكرت حالي خلصت وقلت لا انه بدي لقمش شوي وما اكل كتير، بس كبة البطاطا مع لحمة بقلبها، انت عم تدوق مع لبنة ها؟ امبرسيف. قرشتها من برا فليكينس اخوات، وجوا سوبر جوسي اند اكستريملي فليفرفul. شيلوا كل شيء على جنب، في نفس واضح. اهلا وسهلا فيكم وناطرينكم وين ما كنتوا بلبنان وبالعالم، شرفوا زورونا. نحن من 82 هون نشتغل اجبان وقلبين، لبني وجبني وحلوم ودبل كريم وعكاوي وبلدي، كله حليب طبيعي. في شدير على المازوت حرق نص ساعة بتفوت، بنقيمها على الترويب او بنقيمها على الجبن على الطاولات لهان، نجبنها على الطاولات نكبسها هون بالمكبس. هاي الجبنه مكبوسه يعني بالمكبس، هاي مكبوسه بالمكبس. ايه بنعمل لها عيار ملح ونحطها بالعلب وبالتنك
من مية الملح. كله طبيعي 100% على الطريقه القديمه. ولا اي مواد حافظه ولا بودره ولا نشي ولا اي مواد مصطنعه ابدا. مثل ما هو الحليب بيجي بنشتغله بنحطه بالاسطوري لبن او جبن بالتانيك مثل ما هو ابدا. Good morning. اهلا وسهلا يا مرحبا. Welcome to Chateau Heritage. هلا ابليس and I have to tell you I'm the ex mayor. I used to say it's the capital of the world and the center of the universe. بقى هلا Chateau Heritage is the capital of the world, the center of the universe. اهلا وسهلا تفضل. It's an honor to have you. Thank you so much. وأول شيء congratulations على the new award. You're a pride to this nation. Thank you. أهلا وسهلا. بالساحة كتير حلوة مثل كأنه أسيندا، مثل كأنه محل الخيل، كأنه سافرنا على البرتغال أو على إسبانيا نحن بنص لبنان. بتفوتوا من باب لباب لباب. أساسا من ورا هيك المدخل الفايبز كتير حلوين والأجواء كتير حلوين. شاتو هيريتاج. بلش البار نشوف شو عندهم. It's an old school built in 1927. This is actually the courtyard. كانت الصفوف هيك يطلعوا على الساحة. So when we bought it it was utterly destroyed by the war. قطعت بمراحل. كانت مزرعة دجاج وبقر at one time. معمل كرتون at another time. وبس when we bought it كانت مخردقة كل رصاصة وأزيفة هالقد فيها. So we refurbished and we adapted it to become a winery. نحن أولاد الياس توما, one of the founders of عرق توما. So نحن fourth generation winemakers. I went to the States and studied. I'm a chemical engineer with a master's in enology, PhD in food and beverage science. So my friends call me Dr. D, Dr. Dargham, so it's Dr. D. What else do we tell you? When I started here, it was a very primitive operation. The vats that you're seeing are imported vats. It's for show and picture stuff. But the rest of the winery are vats that I've done myself. I've welded myself. I've done myself. يسموا بتعرف هودي يبقوا جحش المصلحة. They do everything. So Chateau Heritage was founded in 1997. This is when I came back from the States. بلشنا شغل ب 1997. كان في سنتين قبل بسنتين عاملين واينز 88 and 91. هلا بنفرجيك شو هني. It's a family business. نحن أنا وأخوتي. It's a family operation. الله يرحم بيي was a big part of the business. He died 4 or 5 years ago. The patron saint of all wineries in the world have a patron saint. لأنه sometimes you do the science to the max. بيوصل لوقت things mess up. ما عندك you have to revert to a higher power. So بنبلش شمع وغير شمع وخبريات. The patron saint of our winery is Saint Elias تيمنا بالوالي. This is one of two cellars for wine. هلا نطلع على الثاني لفوق. This is where wine comes to be aged. I'm not a humongous fan of oak لأنه it masks the smells and fruits of the wine. But nonetheless, some wines need oak. We personally, I'm American educated. But to be honest, I tried French oak. What I found to be the best for Lebanese
tannins وطقس وخبريات is American oak. And when I started using that, ever since I'm winning best Lebanese wine in the world consecutively every year, both in Bordeaux and elsewhere. And to commemorate you winning the award, هلا فوق سحبنا اليوم من هون يعني معلش علي عفن, which is okay. هيدي it's the 2003, which has won about 6 gold awards all over the world, من بيناتهم best Lebanese wine. هاو ما بتشربهم كيف ما كان. How they need. هاي هلا بعد رحلة السيارة you have to leave it for about 10 days لأنه رح it's gonna shake. وهيديك بتفتحها على very nice occasion. بس in both cases بدك تعمل لهم decanting please, لأنه يبقى أنا مش عم بتمعلم عليك بس إنه it's for the info. 2 for it to have some oxygen and stretch. هاي إلها 30 سنة مزروبة بالقنينة, so it needs stretching. Give it some oxygen to stretch. How great. تحت العنكبوت عم بيشتغل, عم بيبرم, عم بيتسلى, الخشبات عم ترتاح, النبيدات عم تتعتق وعم بتشوف, عم تتقدس إذا فينا نقول. فينا أقعد ساعات تحت. بس سألت سؤال, إذا كانت مدرسة وفي هيك شيء, شو كانوا يعملوا الأولاد تحت؟ This is a cellar for tourists. This is where we put the family reserve, the high-end wines. Chateau Heritage 9 grape varieties, the most popular 9 grape varieties in Lebanon, unoaked wine. Chateau Heritage Plaisir du Vin. This is made out of 3 Cabernet Sauvignon, Syrah and Cinsault, slightly oaked. This is the Syrah, it's a monocépage. This is the Cuvée Saint-Élie, which we released to commemorate the passing of my father. And I would tell you the story about this. This is made of my father's favorite grapes, Cabernet Sauvignon and Cinsault. Well, the story goes, my father was a huge fan of Cinsault, لأنه it's what he's used to work with. When I came to work with the wines, I told him, Cabernet Sauvignon is the toughest mother F out there. He said, why? It's because anywhere you cultivate it in the world, it thrives. He said, you know what? This Cabernet Sauvignon is exactly like the Lebanese people. Anywhere you put them in the world, they rule. So, to commemorate his passing, we did a blend of the 2, Cabernet Sauvignon and the Cinsault. This is the Chateau Heritage, which is a blend of Cab Syrah and American oak, second wine. And the Family Reserve, which is a small vineyard, a 30-year-old vineyard. كانوا قبل الكاب والسيرا اللي فيه عقيم بيي يطعموه للغنم لانه الحبوب تبع الكاب والسيرا صغيره, انه هذا ما بيعصر. السنسوع عن قده هالقد بيعصر, هذا بيعمل مصاري. الكاب والسيرا يطعموه للغنم كعلف. So ما بيطلع عندي منه كتير. It's around 5,000 to 6,000 bottles. But it is so old, the vineyards are so old, the wine is so dense. Put it with the American oak, brand new barrels, and you were winning the best Lebanese wine in the world consistently. We're gonna try the 9 اللي هي معمولة من 9 most popular grapes used in Lebanon, واللي هي wine critics call it Lebanon in a bottle. بتبلش بريحته كتير حلوه, كتير خفيفه, كتير سلسه, واهم شغله ما بتشموا ريحه الخشب الاجماله متغطي على كل شيء. فيري سموث, في احساس هيك فريش, earthy floral all combined. ما راح اقول طعم ريحه لبنان بس كتير خفيفه. and then extremely smooth, extremely balanced, lightly acidic, enjoyably acidic, بيزكزك اللسان على الاطراف, ما بيحرق زلاعيم.
ما بينشف سقف الحلق وبتقولوا بام، كل واحد من الشربين هيدا الشيء مروح حاله كتير. هلا اتس لانه شلناها من تحت محل ما قلت لك. This is the 2003. هلا هون حاطين 4 out of 6 gold awards it has won. This is honestly انه هلا كمان حتى I'm not modest بس انه this is one of the best wines in the world you could ever taste وانا مسؤول عن حكيتي. So بس تفتحها وتدوقها in an occasion بعد ما تكون فتحتها for an hour give me a call وقل لي if I am right ولا I'm full of bullshit. قديش حلو؟ قد حلو. خلصنا التيستينج ونكفي البرمي. Amazing experience. ووعدتن انه مش اخر مرة. مرة الجاي في لحمة على الباربيكيو وشوية تنبيد تاني. بستعمل البيست غران كرو اكيد في الفالرونا وكمان بستعمل الكالبو ومن وقت ما بلشت ببيع اونلاين يعني منوصل نحن على البيوت. هودي دي براليني كاري افيك فيونتين لي اي نوار. عندي دي بول دو براليني مع نوازيت بقلبها. هودي نوازيت مغطسين بالشوكولا كراميل على فرامبواز مع un peu de feuillantine, crème de spéculoos avec la noix de cajou. Le best-seller تبع الإبان c'est le caramel avec les fruits exotiques, avec le chocolat blond, des amandes aussi grillées enrobées de chocolat noir, un caramel fleur de sel, caramel avec sésame et un praliné avec sésame et un peu de caramel. دقت على انستغرام ونسيت انه انا مصور ليوتيوب فصرت اكلت حبيت شوكولا فلازم ارجع اعيش هون اكسبيرينس انا شي اخوات. ساعات الواحد بيوصل لهون وبيقروا الشوكولا غير شكل. هو المشكل بالشوكولا باغلبيه العالم هو التمبرينج، هو قديش بيعلق بيلزق، الكواليتي تبعه قديش سكري، قديش فيه حلو، قديش بيترك افتر تيست بزلاعين. هو كله بحطه على جنب. when you reach and you find out about a chocolate هالقد فارم، هالقد وقفته حلوه، هالقد قرشته حلوه. واو هالقد طعمته طيبه وهالقد ادكتيف مع سويتنس خفيفه. انا باقي هون بتكفي مشوار وحدك. يلا جاي بتخلصهم. أهلا وسهلا فيكم بشاتو سان توما. شاتو سان توما هي واينري لعائلة بيت توما. نحن we've been in the business in the alcohol business since 1888 مبلشين بالعراق وبال90s بلشنا بالواين فأخذنا هون الأراضي بلشنا نزرعها جبنا السيباجات من برا كابرني سوفينيون سيرا ميرلو بينو نوار شاردوني سوفينيون بلان وبال95 بلشنا تقريبا بالكونستراكشن تبع الواينري فمثل ما ملاحظين هون هيك المنطقة شوي صخرية. الواينري لها قصة، لها فيها كنيسة، فيها بتستقبل فيها ناس. خبرينا شو عن السيت اب هون. هون المنطقة صخرية، نحن يعني حفرنا بالصخر لحتى نعمل كاف هيك اندر جراوند سيلر لنضلنا محافظين على الرطوبة والحرارة المعينة لحفظ البراميل الخشب. ونحن وعم نحفر طلع عنا هيك مثل مغارة صغيرة حبينا نكبرها ونعمل شابيل ديديكيتد لسان توماس. فعادة بنبلش الفيزيت بالشابيل. هيدا هون مدخل الكاف الأساسي، رح انزل لدلك على الطريق.
خلينا الصخر مثل ما هو على طبيعته لحتى نضلنا محافظين على الرطوبة معينة اللي هي بدها تكون between 65 to 80%، والحرارة يلي بدها تكون كونستانت لحفظ المبيد. فبالشتاء هون بس تشتي الدنيا المنطقة غنية بالماء، فبيبلش الصخر يعرق لحاله. بالصيفية لما بتكون الحرارة كتير عالية والرطوبة واطية، نحن بنساعدهم شوي، بنرش شوية مي بالكاف لحتى ترجع تعطي الرطوبة المطلوبة للبراميل الخشب. هيدي العبيدة، أمينة العبيدة عنا معمولة من نوعية العنب العبيدة. العبيدة هو من زمان معروف بلبنان عنب أكل، وعنب بنعمل منه العرق. من زمان وزمان نحن بنعمل العرق من العبيدة. فحبينا نحن هون بالشاتو سان توما بالإضافة لأنه عم نستعمل انترناشونال جريب فرايتي نضوي أكتر على اللوكل انديجينوس فرايتي اللي عنا بلبنان. فاشتغلنا على العبيدة. وشو عملنا؟ درسنا له الأوريجين تبعه، يعني درسنا الدي ان اي، فحصنا له الدي ان اي وطلع انه يونيك، ما بيشبه شيء انترناشونال جريب فرايتي معروف بالعالم. فهيدا أكد لنا انه اتس 100% لبنيز. فبهيدي الطريقة حبينا انه هل بيشربوا شريبة المبيد حتى برات لبنان يعرفوا انه بلبنان عندنا نحن العبيدة. كيف مثلا ببوردو، بمنطقة بوردو معروفين بعنب الميرلو، او ببورغوني معروفين لنقول بالبينو نوار. فحبينا كمان لبنان ينعرف انترناشنالي بنوعية العبيدة. هيدا افون بريمير نور العين Saint Thomas the Diamond Rosé coming to you very soon. أيمتى we expected بالماركت؟ يعني هلا نحن we're launching it in the winery. اوكي، لكن سبب تتجه لهون فهي it's called نور العين. نور العين لأنه بالأجنبي هي the pink diamond. فهيك حبينا نعطيها تسمية لبنانية عربية. تعرفنا على بعضنا ايام سوق الاكل، وكانوا من الناس القليل او يمكن الواينر الوحيده اللي امنت فينا وقبلت تشترك بسوق الاكل، وكان عندهم ستاند حتى لو كان ستريت فود ماركت، وبالليل كانت الناس تاكل قنينه نبيت او كبايه نبيت وتبرم وتنبسط هي وعم تاكل. اليوم اخذوا العبيده لمحل تاني اللي هو الواين اللبناني او الجريب اللبنانيه الوحيده، فوتوا البينو نوار على لبنان ولقوا طريقه يقدروا يشتغلوا فيها بطريقه كتير حلوه. واهم شيء الواين اللي شايفينها هون كلها تعمرت عن جديد بس معموله بطريقه كتير بروفيشنال. فيكم تجوا كلكم تزوروا، تبرموا، تكتشفوا، تتعلموا، تشتروا، وبالاخر تاخذوا هيدا الكيس يلي عم شوفوا انا وياكم، يلي هو عبيده لبنان، العنبه الاساسيه التقليديه القديمه، يمكن هي اخذت النبيد اللبناني لكل العالم. واكيد عنا عنبه حمراء، وبتعرفوا انه بعلبك او التامب توباكيوس اساسا هو انه نبيد بلش من كتير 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 زمان عنا. هيدا تندوق. واو، ما بيشبه شيء تاني، مثل كأنه فيه مسكة، مثل كأنه فيه سكر، مثل كأنه فيه بارفان بيطلع على المناخير. very smooth, very smooth, non acidic أبدا. واو، بكل فخر لبناني، وما بيشبه ولا نبيد تاني بالعالم. يلا أنا برمت بتكفي، مش حطهم كلهم طالع واحدة. بونجور، أنا إيليا لوكال جايد هون بالمنطقة. هلا وصلنا على جبل حيدرة، رح نشوف آثار رومانية، بنطلع على دراج. تفضلوا.
بيقولوا هاي كانت مدفن لشخص مرموق أيام الرومان، بس مش منتهيين من بنائه. ارتفاع 10 أمتار بعرض 13 متر. وفي أقاويل شعبية بتقول هيدي كانت معبد للشمس، لأنه معروفة أبيلياس هي كاب هيليوس، هي مدينة الشمس. تطلع الشمس من الشرق تعكس على جبل حيدر بتزت نورها لتحت. أنتوني أبيلياس امتدادها من هون للضيعة الثانية اللي فينا نشوفها، اللي هي هناك، هي ضيعة المرج. وعلى تاني مال لتعنيه للكاسكارا مول. اكشلي الكاسكارا مول هو جزء من أبيلياس، ومع كان محل ما كنا بكتوال سين توماس هو كمان لأبيلياس، حتى ما بعد ذلك بحوالي 3 كيلومتر بعد أبيلياس. هيوج 70,000 نسمة. هذه ثالث مرة بنوزع مازوت، صرنا موزعين حوالي 400 برميل مازوت ان تورو. فهلا حنفرجيك نحن عم نعبي لعائلة مازوت. هيدا المازوت اللي عم بيتوزع هو مبادرة من أهل أبيلياس بالمغترب لأهل أبيلياس بأبيلياس. فنحن أنا عم بوزعه من حوالي أكتوبر بمساعدات بمساهمة كندية من أهالي أبيلياس لأهالي أبيلياس. بعد ما شفنا الوضع الراهن بالبلد بيقتضي الأمر إنه نساعد أهل اللبنانية بشكل عام قدر ما فينا. أنا بعدي كل اللبنانية بالاغتراب بيساعدوا أهاليهم بلبنان، لأنه هيدا الشيء الوحيد اللي أهل لبنان عايشين عليه بالوضع الحالي هلا. ليش مازوت وقديش موزعين؟ مازوت لأنه هيدي السبستنس الوحيد اللي بيدفعوا عليها العالم بالمنطقة. صرنا موزعين حوالي 400 برميل، مبلغ حوالي 75 مليون ليرة انصرفوا لحد الآن من شان المازوت. نرجسة نوم صحتين، اهلا وسهلا. نهار حلو كتير طويل، اكتشافاته كتير حلوين والناس تعرفت عليهم بعقده. اخر وقفة وين؟ بمحل اسمه الشوشان. شو يعني؟ كيف؟ ليش؟ قديش كبير؟ الخضار، الارض، جاست هاوس، ريستوران، واكتر من هيك، ومعمل كتير كبير وراي. شو بيعمل؟ كل هو تفاصيل رح نتعرفها على كارول وتخبرنا كل هول. نحن دومين شوشان. لأقول لك بالاول شو هي شوشانة. الشوشانة هي السوسنة، ايام زمان كانوا يقولوا السه يقولوا لها شه. بقى السوسن، هيدا السوسن هون، هيدا النهر اسمه نهر الشوشان، كتير في حواليه سوسن، سموا هيدا النهر نهر الشوشان، سمينا الدومين شوشان. تفضل. هيدا النهر بينبع من نبع قبلياس، عندنا اياه صيفا شتاء، وبيسقي بيسقي جميع الاراضي الزراعيه في قبلياس، ونحن اعتمادنا الاول في قبلياس على الزراعه. هيدا اكزاكتلي. طلعت الايديا انه اوكي خلي العالم تيجي تشوف، يعني عندنا مثل شيء اسمه بوتانيكال جاردن، سمينا كل الاشجار اكيد ب3 لغات، العربي الانجليش وفرنش. العالم تيجي تعرف الاكيدني شو هي، الكاستنا كيف تطلع، الكيوي شو هي، التوت الشامي، عندنا توتة شامية كتير قديمة، البندق، يعني شو ما بيطلع، شو ما في افكار عندك معقوله في اشجار وهيك موجودين عندنا، الصفصف، الحور، هيدا. عملنا بوتانيكال جاردن. بتجي من راس العين تويويات، بتنزل بتوربينات بتولد كهرباء. من 1927 كان عندنا كهرباء هون مغطيه المنطقه كلها سوا. هيدا المعمل بعده موجود هون، التويويات بعدهم موجودين. اللي بيطلع على راس العين فيك تشوفوا التويويات على ايام زمان مكسرين وهيك، بس عم نجرب نضوي انه نحن من اي ايام كان عندنا حضارات معينه. في كتير حضارات مرقت علينا، عندنا الاشوريين، عندنا الحضاره الامويين، العثمانيين، كله له تارك شيء هون. غير البوتانيكال جاردن وغير الهيستوريك الفيو اللي حابين نفرجيها للعالم، في عملنا بيد اند بريكفاست اللي هو عباره عن 12 اوضه تقريبا، مبنيين، مبنى شوي سبور اكثر من مبنى، وهلا نفرجيك الاوض.
كل نسوان البيعة شو عندها قصص عم بتشتغلها وهيك عم نعرضها هون. عرق ونبيض اكيد شغلنا، الشوكولات الليمونة، وعندنا دار انبوز نادين كمان بنت عمي ما بعرف اذا بتعرفها كمان. برجع بقول لك نحن كل واحد منا من بيت توما عم بيجرب يرد شيء لقبل ياسمين اللي عطته اياه بطريقه معينه. كان من واينريز، كان من مهندسين، كان من دكاتره، كان من عم نجرب نحافظ اركتكتور معينه على كذا. ونادين ونف كمان من بنات عمي اللي كمان عم بتجرب تعطي قبيس تدلها لقبل ياس. انا اللي كنت مفكر في بس 50. That's a nice way to see it. hello. long time. كيف؟ اليوم فاميلي داي، التقيت بكل العائله واخواتك وقرايبين. طبيعي انت بالياس. شو الاخبار؟ بيرفكت تمام؟ مبروك اول شيء. ثانك يو انبسطنا لك كثير عن جد. You deserve it يعني. You do everything with passion. انا بنبسط لك. هاي انطوني، اهلا وسهلا. نحن هون بعرق توما. It's one of the oldest distillery بلبنان من 1888 و it's a family business. نحن 5 generation بنعمل عرق، بتكون برمت بركي انت على اريتاج سان توما، وهون هي الاساس المنبع يلي بلشت ستة، هذا بيت ستة هون، هي يلي اسست كل شيء من بعد ما توفى جوزها ولحتى تقدر تكفي يعني وتربي عائلتها. هي كانت تعمل كل الشغل. كمان اجوا عمومتي وبيي كمان اسسوا، وهلا نحن كمان الفيفث جنريشن عم نكفي واكيد مكفيين لقدام اكثر. نحن هون بالمعصره القديمه، نحن كنا كانوا يجوا لعند بيت لهون العنب، كانوا يكبوهم برفوش، امرار كانوا يدعسوا عليهم لحتى ينعصروا ويرجعوا ينزلوا بهيدا بالعصر لتحت. هيدي غرفة هون، غرفة اليانسون يلي نحن كثير بنهتم بنوعية اليانسون يلي نحن بنجيبها من ينسون الشامي من الشام، فعم تشم قديش هي الريحه مش معقول كثير واضحه، وبقصد تحطها بمحل مسكر لحتى تضلها يعني موجوده. هاي ريحتها بتاخذ العقل. وهيدي هون هودي ينسون، هذا الاساس اكيد بالكواليتي تبع العرق، هذا الاساس لانه هذا هي يعني ليك قد ايه بضل في اذا فيك تشم ما بعرف قد ايه بتكون واضحه وقويه، وهذا اللي بدنا اياه نحن بالكواليتي ليطلع عنا عرق طيب. بسبيل البريك بدي بس اخبرك انه one of my favorite things هو صحن لبنه مع زيت زيتون مع رشه من هون. من هون، فماني فارغ اذا مش عاطيني كم شيء نوصل فيه. يلا قد ما بدك. نحن هلا بمرحله نحن خلصنا طاف جمعة الماضي، هلا كل العصير يلي تخمر عم نقطرهم لحتى نهير لنرجع بعد كم شهر نرجع نحط نقطرهم مع اليانسون. وهون بتختلف طريقة خمارة عن خمارة بالتكنيك تبعها بالتراديشن تبعها. اكيد الكل الخمارات بيعملوا عرق طيب، بس كل واحد عنده الاكسبيرينس اللي هي اهم شغله يلي نحن اخذينها من بياتنا. هون شو عم نشوف؟ وهيدا مثل ما قلت لك العصير المخمر يلي عم نقطره، اوكي، ويلي اذا بدك كمان وندوقه، ويلي بتشم فيه ريحه العنب قد ايه طيبه. هون بعد مع سبيرتو يعني فيرست راوند. سبيرتو ايه بعد في 2 راوند. بعد في 2 راوند ايه ما بعرف، ما فوتني بتفاصيل وهودي اسرار، بس مبدئيا في 2 راوند. بس هون بتشم ريحه كمان ريحه العنب. ونحن هون عم نستعمل هيدا العبيدة او العنب اللبناني، يعني في عبيدة وفي مغدوشة في مقساسة وفي كذا وكذا نوع ثاني. يعني هيدي شغلة كثير اساسية نحن عنا بالعائلة. ما بعرف اذا شفت بسان توماس شابيل، وهون في دائما في عنا محل مبارك
التقطير، التخمير، كل شيء. هيدي كمان تراديشن من العائله اخذينها من زمان وعم نكفي فيها يعني للبركه اكيد. زيت اللوجو زيت القنينه من as long as you remember. زيت اللوجو زيت القنينه هي معموله خصوصي لعرق توما. هلا الليبلز بتتغير، يعني هلا نحن عم نجرب نغير الليبل، بس القنينه بتضلها هي ذاتها كمان نحافظ على التراديشن تبع العائله. كنا عم نشوف الكراكيت جوا، وهلا العرق، صناعه العرق هي تراديشن بكل بيت بلبنان. بينبسطوا العالم لما يقولوا انه نحن شلنا نزل كركه او عملنا نزل عرق من كركه تبعنا، فإتس something بينبسطوا فيها وبيكونوا فخورين فيها. شيء منيح، بس لازم يكونوا عن جد بيعرفوا يعملوا عرق، لانه لما تقطر يلي شفناه جوا في قصص لازم تشيلهم، في قصص لازم تتركهم، في جود كواليتي، في باد كواليتي، في ميتانول. الميتانول هو يلي بيوجع الراس وبيخلي الواحد يعمى وبيخلي الواحد يهلوس، وهيدا اللي يمكن لما الواحد يقول عرق بلدي انه هيدا عرق بلدي، خد هيدا عرق بلدي، منه شيء كتير منيح اذا ما بنعرف المصدر مزبوط. فمشان هيك انا عندي ثقة اكتر بالعرق الموجود بالسوق البراندد اكتر من العرق البلدي، لانه ما في قنينة عرق بتنزل على السوق الا ما بيكون معمل لها فحص ومتبع المعايير يلي المعايير تبع العرق اللبنانية. وناطرينا. يلا سي يو. باي. تشاو. قلعة فخر الدين المعني الكبير يلي عمرها ب 1590. هيدي هون بليس نشوف على تلة، منطقة استراتيجية بين سهل البقاع والطريق اللي بتودي على الشوف وصيدا وبيروت. كانوا سهل البقاع كان تابع لسوريا، وقبل ليس منطقة حدودية. هاي المنطقة كانت تابعة لجبهة لبنان. وهيدي باقي من القلعة حيط. والحلو كمان انه هون فينا نشوف ما تبقى. هون كان في برج بوجه القلعة، هون كان بقلب هالبرج كان في بير، كان في درج بينزل لتحت حوالي 200 متر تيوصلوا لنهر شوشين تيجيبوا مي. في حال كانوا حاوطوا القلعة وحصروهم حتى هن يضلوا محميين يقدروا يجيبوا مي. هاي المنطقة فوق كلها اسمها وادي الدلم. شايفين الوادي بين هالجبال، هاي كلها وادي الدلم. وشو هو الدلم؟ هو نوع من الحمام البري يلي ما بيعيش الا بس بالصخور. يعني بس نطلع بالهايكينج اخذوا الناس جروبات لفوق على الوادي، بنشوف الدلم بيعمل العيش تبعه بقلب هالصخور. Anthony, thank you for coming. كان نهار كتير حلو معك. بتمنى انه اعطيناك كتير اشياء تنفعك بالفيديو، تكون انبسطت بالضيعة، بالشيء اللي شفته بأهل الضيعة. It was an eventful day for sure. كنا عم نحكي كتير informative.
فان شاء الله يكون انبسطت معنا، واكيد مش حتكون المره الوحيده اللي بتيجي فيها على بلياس، حنستناك مرات تانية و to the future for sure and best of luck for you. جريت داي، جريت داي. حدا كان بيقول انه بلياس فيها هالقد اشياء مهمه، حدا كان بيقول انه هيدا المنطقه قطع فيها هالقد حضارات من الرومان من ايام كتير زمان لحديد فخر الدين واكثر واكثر. بلياس لإلي كانت ضيعه صغيره مثل ما بتغيرها بقطع فيها كانه قاطع بحيالله ضيعه انا قاطع بالبقاع. حلقه وحده ما بتأدي، اكثر من 30% من الاشياء عملناهم بعد في اكثر واكثر واكثر واكثر، من سوق الخضره للمحلات للناس اللي بتعقد للبيوت اللي فتنا عليهم للمحلات السياحيه والتراثيه والتاريخيه. زياره عن جد خوات، حتى نبيت حتى المعامل قديش فيها اشياء مهمه. ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهذا النهار كتير حلو اللي كتير فيه علم وكتير فيه اثاره وكتير فيه اشياء تعلمناها مع بعضنا، وان الله راد نرجع بنقطع نعمل لهم زياره ايام الشتاء او بالصيفيه تنفرجيكم بلياس بكل المواسم. يلا جود باي، انت عم تجي.